السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في قناة ام انفال. واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير ان شاء الله يا رب. راني في نعمه والحمد لله، والله يدومها علينا وعليكم. نتمنى كالعادة هذا الفيديو ما دخل عليكم يلقاكم بالف خير والف هناء. نتمنى كامل المتتبعين والمتتبعات المشتركين والمشتركات يكونوا بصحة وهناء، واللي دخلوا معنا جدد نقول لهم مرحبا بكم في القناة. ما تنساوش الضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد وان شاء الله غير المفيد. البنات على بالي بلي طولت عليكم، ما جيت زرتكم البارح. نبداو على بركة الله، وان شاء الله برك تعجبكم الوصفة تجربوها وتنال اعجابكم يا رب العالمين. هذه هديه مني لكم جميعا اللي ما يبغوش الحلويات بالبيض. راني جيتكم بواحد الوصفة بلا بيض، روعه روعه روعه، وغادي ديروها وتشكروني ان شاء الله. نبداو على بركة الله. عندنا 250 غرام مارغرين درجه حرارة الغرفة، عندنا ملعقتين سكر ناعم، عندنا ملعقتين تاع اكل البنات سكر ناعم، 250 غرام مارغرين درجه حرارة الغرفة، ونزيدو la vanille. اي la vanille عندكم البنات، بغا هذيك l'arôme ولا انا درت la vanille normale. بلا ما ننسى الرشه تاع الملح، ونخلط كامل المكونات اكيد غير بيدي، ما تسحقيش ال batteur هنايا، خدمي غير بيديك وما تخدميهمش بزاف، حاجة خفيفة برك. ونروحو نكملوا ان شاء الله المكونات مع بعض. هنا راني نوريكم بلي راني نخدم بيدي، ما استعملتش ال batteur نهائيا. بعد ما خدمت هذوك المكونات المارغرين مع sucre glace، la vanille والرشه تاع الملح، هنا عندي كمية من الكاوكاو محمص ومرحي وزوج مغارف جلجلان محمصين. كمية من الكاوكاو حوالي نص كاس تاع كاوكاو محمص ومرحي وزوج مغارف، ملعقتين جلجلان محمصين مع ملعقة كبيرة كاكاو. البنات اختاروا الكاكاو اللي تكون البنه تاعه شابه، parce que شوفوا الكاكاو فيه انواع. قول له كي تروحي تشري قول له يعطيك الكاكاو تاع البيمو كاكاو، هذه نصيحة مني، الكاكاو تاع البيمو. انا اليوم ما لقيتش هذاك الكاكاو، جبت هذا ما عجبنيش، mais الحلوة جات دوب ذوبان وجات بنينه، بصح انا نبغي هذاك الكاكاو تاع بيمو. المهم هنا البنات راني ندخل في هذاك الكاكاو وغادي نشوف البنات. انا ما بغيتش نقطع معاكم باش راني نحوس على واحد اللون اكيد. دروك نزيد ثاني هنا شوية، نزيد شوية تاع كاكاو. ما بغيتش هذا اللون، بغيت اللون شوية غامق عليه. même هذا البنات ال goût تاعه ماشي كيما الكاكاو اللي مالفه نشريه انا. مالفه نشري الكاكاو تاع البيمو. كي نروح عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات قول له يعطيكم الكاكاو تاع البيمو. اما اللون نتوما اختاروا، كان يجي فاتح، كان يجي غامق، وكان يجي متوسط. هذه هي. هنا راني ندخل في هذاك الكاكاو تاعي، اكيد كما شفتوني راني زدت كمية. نروح نجيب الفرينة تاعي اكيد ونكمل. هنا ما فيهاش النشا، ما فيها والو البنات، هذه ما فيها لا نشا لا والو، فيها وحده خمارة ونلمو بالفرينه حتى نتحصلوا على عجينه طرية. هنا مانيش عارفه، روحت للحانوت وقيلا نشري الفرينة. هيا راني ندير في الفرينة البنات، وغادي نحل وحده خمارة الحلوى ونلم العجينة تاعي بالفرينه حتى نتحصلوا على عجينه طرية. والبنات الريحة راهي ما نحكي لكمش، راهي تعبق واحد الريحة يا البنات، ما بين مزيج ما بين الجلجلان والكاوكاو والكاكاو، يعطيكم واحد الريحة ما شاء الله. والحاجة اللي مليحة في هذه الحلوة انها جات طرية طرية، تذوب ذوبان في الفم، وعندها goût spécial البنات، عندها goût spécial. المهم كي تجربوها اكيد راح ترجعوا لي في التعليقات. هنا البنات بعد ما لميت العجينة تاعي، هذه العجينة اللي غادي تحصلوا عليها عجينه طرية. رحت جبت السنيوه تاعي راني داير عليها ورقة طهي، وفي هذا الاثناء رحت شعلت ال four تاعي على 200 درجه، من بعد نعاود نقص له على 180 درجه، وندير الحلوة تاعي في الرف الوسطاني ونشعلها من الفوق ومن تحت ونخليها طيب حتى اللي طيب اكيد. هنا البنات ما تخبزوهاش بزاف، هذه ما غاديش نلصقوا حبه فوق حبه، ديروها حوالي 6 سنتيمتر، 6 سنتيم. علاه ما غاديش نلصقوا حبه فوق حبه؟ وماذا بينا عفوا تجي ملحمة، ماذا بينا البنات هاد الحلوة تاعنا تجي شوية غليظة، تجي ملحمة، parce que ما غاديش نلصقوها. هذه هي الحلوة تاعنا. هنا راني انا اختاريت هذا الطابع المدور، وانتم لكم الاختيار، كاين يديرها مقروضات، كاين يديرها مثلثات، كل واحد وكيفاش. بعد ما طابت البنات جبت كمية من الشوكولا، اكيد هذا الشوكولا البنات ديك رخيصة تاع 18 mille اللي كنا نشروها زمان، ذوبتها على حمام مائي وزدت لها كمية من الماء direct من الحنفية، خففتها مليح مليح مليح. بعد ما ولات لي تحسوها بلي خسرت لكم، زيدوا كملوا قعدوا تخدموا فيها بالمغرفه، قعدوا تضربوا فيها وتزيدوا في الماء حتى لي تتحصلوا على هذا ال glaçage. glaçage رخيص البنات. انا هنا غادي غير باش نرمد الحلوة تاعي، ما غاديش ديري glaçage اللي غادي décorer به، لا غادي يدرك هذا ال glaçage الا درتي له الكاوكاو ولا درتي له ال gaufrette. دروك هنايا استعملت هذه الشوكولا رخيصة، ذوبتها على حمام مائي، زدت لها كمية من الماء وقعدت ندرب فيها حتى اللي تحصلت على هذا ال glaçage اللي غادي ندرب، اللي غادي عفوا نكلاصي به الحلوة نتاعي. هنا درتها في، خليتها بردت الحلوة، من بعد درتها في ال glaçage وبالفرشيطه البنات. هودوا مليح هذاك ال glaçage تاعكم، ما تخلوش ترفد لكم كمية من ال glaçage هكا باه ما ترفد لكمش الكاوكاو ولا ال gaufrette. ولا انا هنا درت مزيج ما بين الكاوكاو وال gaufrette، مزيج ما بين الكاوكاو وال gaufrette. هيا خدمت عفوا قطرتها مليح من هذيك ال glaçage تاع الشوكولا ودرتها اكيد في مزيج ما بين، بقات لي شوية شوية خلطت. هذه هي، وانتم لكم الاختيار، تبغوا ديروها في ال gaufrette وحده، تبغوا ديروا فيها الكاوكاو وحده، لكم الاختيار. هذه هي الحلوة تاعنا. شوفوا البنات والله العظيم صدقوني كما يقول لك على ضمانتي، سيوها وعلى ضمانتي، جربوا الوصفة وعلى ضمانتي ورجعوا لي في التعليقات. المهم البنات نزيد معكم حبه واحدة اخرى. هاي راني زدت معكم هنا. شوفوا البنات تجي طرية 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 تذوب في الفم، وكي قلت لكم ما فيهاش البيض معناتها ماشي راني نقول لكم رايحة لل goût تاع الغريبيه نهائيا، ما عندهاش ال goût تاع الغريبيه نهائيا، عندها goût spécial. غادي كي تاكلوها تحسوا بواحد الطعم، واحد اللذة ما شاء الله. حلوة اقتصادية اكيد البنات، ماهيش حلوة زعما fort mais بنتها fort، دوب ذوبان في الفم. اللي ياكلها غادي اللي تحطيها له ضيف عندك غادي يسقسيك يقول لك عطيني الوصفة وين شتي الوصفة، قولوا له برك بلي شفناها عند ام انفال. المهم البنات هذه هي الوصفة تاعنا، كلاصيت حبيبات البنات، السنيوه مازالت معمره، كلاصيت لكم سنيوه عفوا حبيبات عفوا قد ما تشوفوهم، ما غاديش نكلاصي انا كامل الكمية. المهم هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم البنات، غادي نحل لكم حبيبه شوفوها على المنظر تاعها، منظر راقي والله العظيم. انا حطيتها غير normal، ما درتها ni في les caissettes ni والو. وانتم ماذا بكم البنات تصغروا الحبة، انا كبرتها انا غادي يشربوا بهم القهوة، انتم ماذا بكم تصغروا الحبة، من تقطع لكم كمية كبيرة ومن الشكل تاعها يجي شكل راقي. هذه هي، شوفوا البنات جات اكثر من رائعة، حلوة ما شاء الله، تذوب ذوبان في الفم. ما عليكم، شوفوا البنات جربوا الوصفة، رجعوا لي في التعليقات. هذه الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. سمحوا لي ما طليتش عليكم البارح، انا والفتكم البنات. ما تنسونيش بتعليقاتكم الطيبة اكيد، ما تنساوش تجربوا الوصفة، ما تنساوش اللايكات البنات باش الفيديو يطلع في محرك البحث ويشوفوه العديد من المشتركين والمشتركات. ونبغيكم نموت عليكم اكيد البنات. هذه الوصفة وصفه رائعة، انا غير كملتها روح درت فنجان قهوة شربت، وبصحتي وبصحتكم نتوما الا جربتوها. نبغيكم نموت عليكم، و bye bye والى اللقاء.